منتخب البحريني يستحق الفوز وبجدارة. منتخب من البداية سلمها تراب، ما عنده روح ولا عنده هوية ويلعب بيها، يلعب هيك شوت وشلاق. حسبالك بالدوري العراقي القديم مو هسه، يعني ما قدم اداء جيد وخسر خسارة ثقيلة 2-0، والثالث اللغى، ولو شاقينا بعد 5 نستاهل. يعني ماكو روح رياضي، روح عالي عند المنتخب ويلعبون بغيره. وما نحكي على جاسم اللي يفلش الهجمة اليوم، فابريغاس شو مسوي؟ ما اريد اكو واحد ما يجيب بالي عنده وقت، ما اريد نحكي على واحد ثاني ونسقطه. ان شاء الله نقول القادم افضل ونتلاقى ويا البحرين بالنهائي. وشنو رايكم بالاداء المنتخب اليوم اللي ما عنده هوية اني بنظري، ومو ذاك الاداء العالمي اللي يقدمه في كاس العالم، تصفيات كاس العالم وكاس اسيا؟ منتخب كان نحسب له 1000 حساب، هسه.